تحب السمك؟ سمك؟ والله مو باي سمك. شلون يعني؟ ما احب الا يا اخي الا مشوي. مشوي؟ عفا عليك يا السمي، الحين بسوي لك احسن سمك مشوي ويا اعشاب وعيش ابيض ما عمرك ذقت نفسه، بنشوف. السلام عليكم، حياكم الله في حلقة جديدة من الطابق الخامس. اليوم عندي لكم سمك مشوي بالفرن وبنسوي معه عيش أبيض ما ذقتوا مثله، وبنسوي معه صوص عشان يدمج لنا كله مع بعض. عندي لكم اليوم سي باس، شوفوا ايش حلوة هذه. اليوم خذيتها من السوق، شلنا منه القشور، خليناها في السوبر ماركت يشيل منه القشور، وشلنا منه كل الزعانف. اسهل طريقة تعرفون السمكة من داخل خياشيمها، تقدر تشوفها اذا هي فريش والله لا، وما فيها ريحة. السمك من في ريحه لا تستخدمه، ما يحتاج لها اي شيء السي باس عشان تستوي، بسبب ان هي السمكه كل لحمها حلو وقت الطباخ. ما علينا الا بنجرحها شوي، بناخذ سكين وبنعطيها تجريحه بسيطه هني، برد نجرحها بعد من نسوي قصات بسيطه فيها. هذه قصه ثانيه، هذه قصه ثالثه، وهذه القصه السادسه عندنا. إذا ما حصلتوا سي باس تقدرون تاخذون سمك ثاني هامور، أهم شيء إنه في سماكة اللي هو السمك الزيتي. في أنواع سمك اللي هي المفلطحة ما أنصح فيها حق إنه شوي، كل ما كثر البلوح اللحم في السمك بيكون أفضل حق الشواي في الفرن. نحتاج ملح، نحتاج فلفل أسود، بنحتاج طماط، بنحتاج ليمون، بنحتاج فليفلة خضراء. الفلفل الأسود تقدرون تكثرون منه كثر ما تبون، ما عندكم اي اشكال. لا تنسون ان تملحونها من برا ومن داخل، والشقوق اللي سوينا فيها لازم نملح داخلها عشان تاخذ الطعم. ناخذ الليمون وبنحطه في الشقوق اللي احنا سويناها. مثل ما تشوفون هذه السمكه من برا الحين عليها الليمون، حطينا 6 شرايح فيها. من داخل انا باخذ بقايه الليمون اللي عندي بعصرها. عقب ما اعصرها عندي الخضره الثانيه، عندي فليفله، عندي بصل، اي شيء انا عندي موجود في البيت اقدر احطه داخلها. الفليفله حلوه وقت اللي تنشوي السمكه، بتعطينا ريحه وايد حلوه داخل. الطماط انا دائما احط طماط داخل، ناس ما تحط طماط، انا احب احط الطماط لانه بيعطيني سوائل زياده وعشان ما تنشف علي السمكه داخل الفرن. حق الاعشاب اللي عندي انا هني سبنت، باخذه بقصصه بس بيدي وبحطه داخل السمكه. وعندي حق طعم مميز حق داخل السمك باخذ لي ريحان، بعد بحطه داخل السمكه. اوريدي ما تحتاج لا زيت، ما تحتاج ولا شيء داخل السمك لانه اوريدي فيها سوائل كفايه. مثل ما شفتوا السمكه تجهيزها ما خذانا ولا شيء. انا في اليوم في الهايبر ماركت حصلت ورق موز، هاي موجود في كل سوبر ماركت تقريبا 500 فلس. انا هاي اللي بستخدمها حق الف في السمكه، بلحفها وبحطها في الفرن. تعلمت ذي الوصفه يوم كنت في اندونيسيا، يستخدمونها حق السمك ويعطيك نكهه جديده ويحكر لك كل البخار داخل السمكه. فرضا انت ما حصلت ورق موز، تقدر بكل بساطه تاخذ لك ألمنيوم وتقدر تلف السمكه فيه. هذه عندنا كاهي الحشوه، عندنا ورق العنب، ورق الموز. هذه عندنا السمكه جاهزه، لفيناها بورق الموز وحطينا العيدان بس عشان نيود الورق الموز. بنوديها الفرن على درجه حراره 200. وحين حق الصوص ما يبي له شيء، نحتاج بس طحينيه، نحتاج ليمون، نحتاج بصل، نحتاج زيت زيتون، ملح وفلفل. بنبتدي بقفشتين من الطحينيه، هاي واحده وهذه الثانيه. تقدرون تبون تسوون كميه اكبر ما عندكم اي اشكال. عندنا ماي حار بنحط فيه كلش غليل، شوي شوي الماي الحار، بس نبي نفصل الطحينيه. مثل ما تشوفونها من حطينا الماي الحار تقريبا ملعقه ماي حار، ينفصل عندنا الطحينيه ويصير سائل وحلو. بضيف له بعد شويه ماي، ما احط الماي مره واحده وبخلط مره ثانيه. زيت زيتون بعد كميه بسيطه، ببتدي اخلط.
الزيتون دائما تاكدون تحطونه كميات بسيطه وتخلطون، كميات بسيطه وتخلطون عشان الصوص ما يصير عندنا سبلت اللي هو ينفصل الزيت عن الطحينيه. اقل من قفشه صغيره بس، وبنحط نقط من الليمون. لو زيدنا الليمون هاي الصوص بينفصل علينا، فما بنحتاج ان نحط منه كميات كبيره. خلطه بسيطه ونوقف. واخر شيء ناخذ لنا بصل، عندنا بصل اوريدي مقصوص وبنضيفه على الوصفه. تقريبا حطيت في حدود ملعقه قفشه ونص من البصل. اخلط البصل واتاكد من الملح، التبهيره هذه ملح، وبحط من الفلفل الاسود. وهذه عندنا الصوص جاهز، بنحطه في الثلاجه عشان كل النكهات تنمزج فطور ما تجهز السمكه. السمك عندنا في الخليج ما يكمل الا بالعيش الابيض الشيلاني. خذينا كوب عيش وطبخناه مع كوبين ماي، على حسب الناس اللي عندكم تقدرون تعادلون هذه الكميه. فانا هني عندي العيش طبخته وخلاص وشخلته. حق اغيره عندي زيت سمسم، عندي قشر ليمون، وعندي سمسم، وبحط شويه ريحان. هاي كلها بخلطها في العيش الابيض بس يعطيني نكهه اضافيه. بحط شويه زيت سمسم، باخذ لي من الريحان اللي عندي. الريحان اخذها مثل ما هي بالقصن عشان انا اقدر اشيلها بعدين. واحركه في الطابه بس انه حركه في كل مكان. ابي السمسم ياخذ من طعم الريحان. فهذه انا الحين وزعت الزيت وحطيت فيه الريحان. على حسب الناس اللي عندي، عدد الاشخاص اللي موجودين، بحط العيش. حطينا العيش على زيت السمسم، بحط شويه سمسم ابيض وسمسم اسود مخلوط معه، وباخذ لي ليمون، قشر الليمون، وبحطه على الطبخه. بحط شوي من الليمون لان اخر شيء برد ازيده، ما ابي تزيد مروره العيش بسبب الليمون. بحط زياده سمسم، حسيت اني يحتاج اكثر سمسم. انا ابي اعطيه سمسم حلو، اذا ينطبخ يطلع يعطيه طعم الحراق. هاي النكهه ما تطلع الا من السمسم، ليمون اسود، اي شيء فيه حراق، في نكهه غير، يعطيك انك انت قاعد تطبخ مال اول. في امور نزعت في المطبخ الحديث فلازم نرجعها في الاطباق اللي عندنا. عندك اشياء ثانيه مكسرات حط، جرب، ليش لا؟ مو غلط. عندك قشور برتقال حط، ترى بيطلع بعد حلو. وهذه العيش عندنا جاهز، ما يبي له شيء، ومثل ما شفتوه ما بياخذ منكم دقائق. وهذه عندنا السمكه جهزت، خذيناها في الفرن تقريبا 35 دقيقه على درجه 200 مئويه. اسهل طريقه انك تعرف السمكه اذا هي جاهزه ولا لا بس تلمسونها، بتشوفون انها لينه. لو تشمون ريحتها يا جماعه الخير، ريحه البنانا ليفز ما لها حل. بتشوفونهم انها اوريدي نشفوا، فبكل بساطه تشوفونها انها قاعده تنفتح. بس نفلها كأنها هديه. هاي نقدر نفلها على الطاوله، فلوها قدام ضيوفكم، لا تفلونها في المطبخ، لا فلوها قدام الناس، خليهم ينطرون يشوفون شنو داخل انتم سويتوا لهم اليوم. وهذه السمكه السيباس اللي مشويه في الفرن بورق الموز، طلعت عجيبه، ريحتها تينن. والسمكه كلش قاعده تتكسر، فحاسبوا وانتم تشيلون الورق انه ما تتكسر عليكم. بس ما دام انتم بتسوونها قدام اهلكم وربعكم ما عندك اي اشكال. وان شاء الله استمتعتوا في هذه الحلقه. اذا عندكم اي سؤال خذوا راحتكم واتصلوا لنا، طرشوا لنا مسجات، دايركت، كومنت، اللي يريحكم، وساعدونا شنو الطبخات اللي تبونها في الحلقات الجايه. احنا تحت امركم. ولا تنسون تسوون سبسكرايب، شير ولايك، ونشوفكم في حلقه جايه من الطابق الخامس.